صدق كذب هاي سوت. كفو كفو، استمروا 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 بالاشتراكات، عافيه. السلام عليكم يا شباب، شلونكم؟ شلونكم؟ بخير؟ جزاكم فيديو جديد، وياكم دودي. يا اخي الله يساعد ريبر، شلون لابس القناع؟ انا لبست هاي ثواني واختنقت. okay يا شباب، طبعا راح ندخل 35,000 مشترك، يعني هذا الفيديو نازل ان شاء الله داخلين 35,000 مشترك. okay يا شباب، كالعاده طبعا فيديو اليوم جماعه التيك توك، وما ادراك ما جماعه التيك توك. اوه، هم اجت هاي الشله التعبانه. راح ندخل على 2024 وسوالفهم بعد ما نبطلها، يعني اريد افهم شو يحس هذا اللي يفتح الكاميرا ويرقص قدام الكاميرا. طبعا اكيد كلكم هسه عرفتوا اقصد من، يعني شو يقولون اهلك من يشوفوك ترقص قدام الكاميرا؟ على كيفك يابا، ايش حكينا وياك عيني؟ فاللي حاب يساعدني بالفيديوهات، هذا الانستا والتيك توك نفس ال user، دزي هناك فيديوهات على مود اسوي عليهم رده فعل، يعني مثل هيك فيديوهات هابطه، لان تعرفون انا جاي اعاني من اسوي لكم هيك فيديوهات كلها، يعني لو قصص لو اجانب، ما يطلعوا لي المحتوى الهابط. هاي شنو؟ ترى دزوا لي حساب مال نارو، قالوا لي انه هي قامت تنشر فيديوهات فلوقات، يعني عافت محتوى الرقص. قلت لهم نارو يعني تعوف محتوى الرقص؟ ما صدقتهم اكيد. يعني هسه من طبيت على حسابها، شوف او من اول فيديو ترقص بيه، يعني هيك على طول على طول اول فيديو ترقص بيه. يا اخي الله وكيلكم ذيل الكلب ينعدل ونارو ما تعوف الرقص. نيمار ونيمار، على بالك شغلها نيمار، على بالك شغلها، اللي بغيتي تبغي. هاي شو تسوي؟ ياه يبغيك نايم. صدق تحكي؟ يعني اريد افهم، احنا راح نطب 2024 بعدها بهاي الحركات؟ ترى هذول الحركات ب 2020 انقرضن، من كان التيك توك كله cringe انقرضن هاي الحركات. هسه هاي جاي يشوف الفيديوهات القديمه وجاي يسوي نفسهن. نيمار ونيمار. شوف يعني الحركات ما ادري ما لها اي معنى. نيمار، على بالك شغلها، اللي بغيتي تبغيني، يا ديري خيمه، ياه يبغيك نايم نيمار. والله يا عمي شو احكي. طبعا شوفوا، ركزوا لي على كلمات الاغنيه. مو كل من يهز بالكتف مثلك بشغله محترف، بالوصف عديت الوصف، ديق يا القمر شعر شعر هز يا ترى واضح معروف منه اللي محترف بهز الكتف. جاي تقصف نفسها بنفسها، هي حاطه هاي الاغنيه وجاي تهز كتف على هاي الاغنيه. okay. قلبي قلبي بلاك بلادا انتي يا ليدي ليلي ليلي. okay، هالفيديو شوفوا، خاف يجون فانزات نارو او تقولوا لي انت ضد نارو بكل شيء معارض نارو. هذا الفيديو حلو ما بي شيء، لا والله جديات، يعني موسيقى عاديه طبيعيه وما بيها لا رقص لا شيء، يعني طبيعي، سلكولها بس قولوا طبيعي، بس حلو. بس اتوقع شنو يعني، شوفوا هنا بالرقص جابت 240 الف like، هنا 220 الف like، هنا من سوت يعني محتوى شويه حلو 140 الف like. قالت هذا المحتوى ما يفيدني انا يا شباب، اريد 200 like، 240 like، هيك يعني فوق، احب الفوق حتى لو لا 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 لا. هاي هنا قبل رجعت لمحتواها القديم، ها رجعت لهاي الحركات. الحركات يا اخي اريد افتهم، اي هاي الحركات 2012 احنا وين؟ ايش هاي الحركات؟ والله عمرها مشكوك بي، والله عمرها مشكوك بي. شوف شوف الحركة، شوف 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 الحركات هاي عمرها مشكوك بي. شوف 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 هاي هنا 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 بدأت بالحركات المشكوك بيهن. شوفوا. okay يا شباب، قاعد خل اغير محتواي واسويه مثل الفلوقات او هيك شيء، يعني شوفوا وياي. هلا وحياتي تاتي، طبعا اليوم سويت تنظيف بشرة عميق okay. لهالبنوتة، تابعوا الخطوات وخليكم وياي. okay. شلت شعرها حياتي شوف يعني هذا تاتي الفيديو وخليت حلو، ما احكي عليه، ما اقدر احكي عليه، لان هو فيديو عادي، ما اقدر احكي عليه باي شيء. هو صح كلامه شويه ما ادري احسه ينرفز، بس استمر بيش محتوى. okay هذا الفيديو الثاني ما بيرقص، الحمد لله الحمد لله يا رب. راح تتغير نارو، نارو راح تتغير. لا ليش تتغير؟ لا لا ابقى بنفس الرقص مالتك، لا تتغيرين رحم الله والديك، لا تتغيرين يرحم امك، محتواي يروح ترى. هلا وحياتي تاتي، طبعا اليوم راح okay. اسوي وياكم طبخة جبت السمك البارحة اني واميرة. لازم يعني هيك عم بيها رخاوه شويه وعاوز هضاب، جسمه يتحرك هواي. استغفر الله العظيم، استغفر الله، استغفر الله. يعني حطيته بالماعون، شبط الملح حياتي تاتي، حطيت الملح فوق السمك. ايش بيها تعوج بحلقها وتحكي؟ حارات مال السمك سموكي، جبت هنا فلفل حطيته فوق السموكي، سموكي. okay. شوف مبدئيا لو ترجع على الرقص احسنها، شوف اول شيء حركاتها تنرفز، ثاني شيء تتنعوص، ايش بيش تتنعوصين؟ مره بحياتي يا اخي اريد تحكين عدل، احكي عدل، واكيد ورا هاي الفيديوهات يعني ما دام ماكو تفاعل راح تبدي بالرقص. بعدني ما حاكي، خل اكمل حكي ورقصي. هاي شوف بعدها قام ترقص بالحركات، الحركات شباب، الحركات يا سوتها، سوتها وربي سوتها. شوفوا اخر لقطة. الو ولك الو. لا اله الا الله. شوف شو راح تسوي. شوف الفرة، شوف الفرة سوتها. هاي الحركة انا قلت لكم كل شيء مشكوك بامرها. شفتوا الفرة؟ يعني الفرة هي الفرة على مود المشاهدات، هاي الفرة يعني على مود المشاهدات. من افترت هي ضمنت المشاهدات، ضمنت التفاعل. شنو عبالكم عود جيت تفتر بدون سبب؟ لا، السبب واضح ترى، الفرة واضحة. يا الناس فيما توصل بس وانت اقعد كبس كبس. ايش فيها؟ لسانك طالع ترى. طب ابوي لسانك. يا اخي والله العلي العظيم احكي حكي ما اقدر احكي. المشكلة اكو صغار والاهل يشاهدون فيديو، وربي اطبلك لجوا، وربي على قولتك افصل عيش فصله، بس الله اللي يعلم بها. خليك تعتزني تيك توك كله. okay الشرف، الشرف، الشرف. okay، لا اهم شيء الشرف. الشباب كلها تتحلم، تقول يا ريت نارو مرتي، نارو مرتي، نارو مرتي. سمعت خوبان ما حاكي، الشباب كلها تتحلم يقولون يا رب نارو مرتي. زين ليش ما سألتي نفسك ليش الشباب يقولون يا رب نارو تصير مرتي؟ لا لا شباب طبعا اسف الفانزات نارو، راح اعوفها بعد، نارو اعوفها بحالها، مو اعوفها يعني للابد، لا بين ما تنشر فيديوهات جديدة تجيب فيديوهات جديدة على مود اسوي عليها ردة فعل. عبالكم اعوفها؟ لا ما اعوفها ابد. okay هسه جينا على فاطمة الخالدي. يا اخي هذا فيديو لعبان نفس، كلهم يلعبون النفس. يلبس الجوزي يما. okay هاي مصدقه نفسها. اي يما يا اهل يجوا يلبس الجوزي يما. يا هاي يا ريت يعني شوية حلوة او شيء على مود تحكي هيك بايش وجهك هنا يخوف. الله وكيكم وجهه ما يشبي يخوف. انا هسه من اشوف هالوجه اخاف. فاطمة الخالدي؟ نعم. شو ما طلب؟ مانت بيتزا. بيتزا؟ وين حبيبي بيتزا؟ دوفيلي. تعال تعال اقفل اقفل تعال ابو دليفري انا ولك اي تحكي عن ابو دليفري؟ والله على ابو زينكم والله لا صفيكم. فاطمة الخالدي هو نفسه صاحبها، ايش يحسون ذولا؟ يا اخي والله حرامات لو يرجعون يشيلون المحتوى الهابط احسن. بس هو المشكلة شنو، احنا ليش ما نحب يشيلون المحتوى الهابط؟ على مود محتوانا يعني يروح محتوانا، مو احنا محتوانا نحكي على ذولا التعبانين والتافهين بنفس الوقت. okay هذا هو نفسه. احكوا ببدالي شباب، احكوا، اكتبوا لي بالتعليقات البداية، من بعد ما اقدر احكي، تعبت فحطت، تعبت نفسيتي. okay شوفوا ذولا ما حكي عليهم ابد يعني بالفيديوهات، بس اذا احكي عليهم يجي كم واحد تافه يقولون شنو تتنمر عليهم، فما ابي احل هاي السوالف والتعليقات السلبية لان انا نفسيتي تعبانة شباب. وطبعا يا شباب هناك وصلنا لكم نهاية الفيديو، لا تنسوا like واشتراك بالقناة. see you. وربي جيت اختم الحلقة وتذكرت انه طبعا يا شباب قبل كل شيء لا تنسون تترحمون على اخواننا بفلسطين، وبس يعني ترحموا لهم، وهذا ابسط شيء ممكن نقدمه لهم.